له لسه بده يحط كمان مخدتين ثلاثة وظلوا موجود في وضعية انحناء على الظهر بالطريقة هاي، والمخدات هاي سانداته بالوضعية هذه، وضعية 40-30 درجة من الانحناء. هاي أفضل وضعية للنوم للناس اللي بيعانوا من صعوبات تنفسية وخايفين يقطع نفسهم فترة الليل. في هاي الحالة القفص الصدري والحجاب الحاجز ماخذ راحته. هذا بالنسبة للوضعيات النوم الأفضل شيء لهاي الحالات. هلا المهم كمان هاي حكينا لكم شو تسووا، بس انتوا نشطوا كمان حركات الاهتزازات هذه. هاي تنشيط للعصب الحائر وعصب الحجاب الحاجز. التمارين التنفسية اللي بدكم تعملوها الثانية اللي بدكم تحطوا ايديكم على بطنكم بالطريقة هاي، ونعمل شهيق ونحبس النفس واحنا رافعين راسنا، ونشوف انه الشهيق اجى في البطن في المنطقة الباطنية، ونحبسه لمدة 10 ثواني وبعدين نطلع زفير. حركة الاكتاف والمنطقة الصدرية للعمود الفقري لازم بتكون توسع. في هاي الحالة انا باخذ كمية أكثر من الأكسجين، والسعة الرئوية لإلي بتكون أكبر. يعني حركة توسيع المنطقة الصدرية ضرورية. يعني أنا هاي الوضعية وهاي الوضعية، هاي الوضعية مساحتها أو حجم القفص الصدري بيكون 25% أزيد إذا رفعت إيدي لفوق بالطريقة هذه، لأنه العضلات بتشد القفص الصدري والأضلاع والحجاب الحاجز بينزل لتحت. فهاي الوضعية هي فرق 25%، 25% أكسجين و25% تطليع ثاني أكسيد الكربون، بس بعملية رفعة إيدين لفوق أو أخذ وضعية تنفسية مريحة. هاي ال 25% يعني الربع، هذه لا يستهان فيها في العلاج. فعشان هيك بدكم تعملوا التمارين تزيدوا السعة الرئوية، التمارين التنفسية ضرورية، المياه والغسل والتعقيم ضروري. وقبل ما ننسى ابتعدوا عن الشغلات اللي بتخلي الأغشية المخاطية تزيد، اللي هي الشغلات اللي فيها حساسية، اللي بتخلي الهستامين يزيد عندكم ويعمل التضخمات هذه. يعني الألبان، الأجبان، المنبهات، قهوة، شاي، كحول. من أكثر الأسباب للشهير الكحول، الكحوليات هذه بدكم تمنعوها بعد الساعة يعني 4-3 العصر. انتهى الموضوع. فيش شغلات تحفزكم وتثير الالتهاب.